أطفالي في كل مكان، هيا بنا حان وقت الدرس. يلا بينا على كتاب سوبر هيرو، وطبعا عارفين دلوقتي هيكون جزء الترابيزة. يلا بينا. طيب هنبدأ النهاردة بأول letter معانا وهو letter A. خلاص طيب هبدأ بإيه؟ أنا هندي الساوندز كمان شوية، ولكن إحنا هنبدأ النهاردة ب how to write this letter by correctly way. إزاي هنكتب الحرف ده بشكل مظبوط جدا. هو يبان كده إنه شكله معقد تقريبا لأي طفل. خلاص شوفنا شكله جميل اهو. بصوا شايفين اللي هو بالرد ده شكله حلو خالص، وعندنا كمان السمول بتاعه أو اللور كيس بتاعه أهو. طيب تعالوا ننتقل لجزء الورقة. بصوا كده أنا عملت لكم ورقة سطرتها عشان ايه يبقى الموضوع سهل وبسيط. خلاص هنعمل ايه؟ هنجيب القلم الرصاص بتاعنا الجميل. طبعا مالكوش دعوه بيا النهارده عشان انا هبقى ماسكه حاجه تبين بس اللي انا بقوله. اوكي طيب هنعمل ايه؟ همسك كده وهقول للطفل ايه؟ start at the top. start at the top. خلاص طب وبعدين slant down to the left. هقول له ايه؟ slant down to the left. طب وبعدين ايه اللي هيحصل تاني؟ slant down to the right and across. ها نقولها تاني. بصوا يا ولاد هنعمل ايه؟ start at the top. اهو التوب بتاعنا اهو. start at the top, slant down to the left. ده كده اللفت بتاعي. slant down to the left. خلاص وبعدين slant down to the right. اوكي and across. وادي الكروس بتاعتي الجميلة، الخط اللي هو في المنتصف. ده كده الكابيتال بتاعي. تعالوا نعمل واحد تاني. يلا نحفظ مع بعض الانجليش اللي انا بقوله عشان تبقى انت فاكر وانت بتكتب. يلا start at the top. خلاص اهي دي نقطة البداية بتاعتي. وبعدين slant down to the left and slant down to the right and across. كلام جميل؟ ماشي حلو. طب ازاي اعمل اللور كيس بتاعتي او اللي هي اسمها small a؟ ده كده capital A. خلاص طيب بصوا بقى. pull back around up. pull back around up. وبعدين هعمل ايه؟ then draw a line down. again يلا تاني. pull back. بص انا بدأت منين؟ pull back around up. pull back around up, then draw a line down. again تاني كده هقول pull back around up. احنا between ال two lines. ده كده اللور كيس بتاعي between ال two lines، ما بنخرجش عنهم. ماشي عشان بس خط القلم ايه تخين شويه فخرج هنا في الجزء ده. pull back around up. احنا طلعنا سحبناها من هنا لحد فوق، وبعد كده then draw a line down. نعمل كمان واحدة. يلا pull back around up وبعدين then draw a line down. أنا كده عملت small a. هنا كده كان capital A وهنا lower case a. طيب أنا خلاص خدت capital A. هو أنا عايز أتعلم أو أعلم الطفل إن ده اسمه capital وإن ده اسمه small وإن ده اسمه A أصلا؟ لأ. أنا في المرحلة دي اللي هي مرحلة من أول 4 years لحد فيما بعد بقى، دي مرحلة التأسيس الجميلة أصلا. أنا عايز أقول له لمرة واحدة فقط this is capital A and this is lowercase a، بحيث إن هو أكيد هيشوفها كتير الفترة اللي جاية. طيب هنقول له تعرف إن ال A ده أصلا بيعمل ساوند زيك. هيقول لك يعني إيه ساوند؟ قولي له ساوند ده معناها صوت، والصوت ده زي اللي ماما بتكلمك بيه، مش انا دلوقتي بتكلم. هيقول لك قولي له كمان الاي بتتكلم وكمان عندها ساوند، والساوند بتاعها تعالى نقول لك على ستوري جميله ونفتح البوك بتاع سوبر هيرو. نشيل بقى دي كده على جنب وتعالى نشوف سوبر هيرو بيقول لنا ايه. طبعا هنا لما بفتح الباك بتاعي بلاقي التريسنج لاين فور beginners للناس اللي هي لسه بتبدأ ولسه ما تعرفش مسكة القلم بتكون ازاي.
بنعلمها هنا ازاي نمسك القلم ونعمل على الخطوط اللي هي بيبقى فيها كيرف كتير، علشان انا بعد كده هاجي اعمل اللترز بتاعتي وهلاقي فيها الاشكال دي. طيب هقول له ايه؟ هقول له بص كده معايا، this is letter A. an A في يوم من الايام كان بياكل من الابل. فين الابل؟ this is an apple. اوكي، A كان بياكل من الابل. مرة واحدة الآنت المتوحشة دي فضلت تمشي على الابل وتاكل منها هم يم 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 يم. لما كلت منها هم يم يم كتير، فجأة الإيه لقى الآنت جاية عليه وبتقرصه كده اهو. راح الإيه مصوت بأعلى صوته وقال آه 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 آه. قال ايه تاني كده؟ قولولي. آه آه آه. أنا إيدي وجعتني قوي كده برضو يا أنت تقرصيني. وقعد يقول إيه؟ آه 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 آه. ومن هنا عرفنا إن ال A بيعمل ساوند اسمه إيه؟ تعالى بقى نتكلم إنجلش شوية. A makes the sound of ah, ah, ah. And as for apple, apple, apple. And ant, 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 apple, alligator, alligator. وكمان عندي جزء coloring هنا في البوك علشان ده سن الكالرينج أصلا، فهنقول A for axe. قلنا إزاي بنكتب capital A and lowercase a. Start at the top وبعدين slant down to the left, slant down to the right and across. خلاص كده. How to write lowercase a. إزاي بكتبها؟ Pull back around up, then draw a line. جميل كده. طبعا هنعمل هنا الهاند رايتنج بتاعنا، عندنا هنا كأننا بالظبط عندنا الكشكول بتاعنا. أنا كده عرفت النهاردة إزاي أكتب ال A، وكمان عرفت الساوند بتاعه. عرفت إن A كان بياكل الأبل، وهو بياكل الأبل مشيت عليه الأنت وكلت من الأبل كتير، وكمان قرصت ال A جامد. وال A عمل إيه لما الأنت مشيت عليه وقرصته؟ قال لها إيه؟ قال لها آه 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 آه. ومن هنا ورايح عرفنا الستوري، وإن ال A makes the sound of. يلا قولوا لي A makes the sound of آه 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 آه. again يلا A makes the sound of. أنت اللي هتقول آه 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 for apple. For ant. Alligator. آه آه آه. يلا تاني. يبقى A makes the sound of. ال A بتعمل إيه؟ يلا A makes the sound of آه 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 آه. برافو. ودي كده كانت السيشن الأولى، إزاي نكتب letter A وكمان الساوند بتاعه. المرة الجاية هنكمل معاكم letter B و how to write it وكمان الساوند بتاعه والفوكاب بتاعه القمر ده. يلا بينا اشوفكم المرة الجاية. الهارت ده مني ليكم لحد السيشن الجاي. باي باي.